السلام عليكم l'équipe. هذا ال A20e، processeur تاعو Exynos، ماهوش مدعوم فيه حتى box à part les serveurs. اليوم راح نوريكم solution كيفاش نفتحوه، نحو la batterie ونوريكم دوك شويه. voilà l'équipe، عندنا test point اللي هنا بزاف سامطه، très délicate، لازم منها تشوفوا les tools matériel خويا. والناس اللي مخصوصة FRP في سامسونج راهو disponible عندنا في ال serveur، نقدروا نخدموه à distance ولا في الحانوت. المقر تاعنا في حجوط تيبازا، نعاودوها لكم. تقدروا تبعثوا لنا مع شركة توصيل، تقدروا تجونا للحانوت نخدموا لكم sur place وتدوا تليفون تاعكم في سامسونج. voilà خاوتي، صور هنا. او دخل ال boîte. les antichocs كارسه تاع الطروا ما كاش. دقيقة برك شريك، دقيقة برك. صور هنا. voilà هاوليك هنايا FRP، ونحي ال FRP حبيبي. هاو جاي شريك هي. خذ راحتك، خذ راحتك. C'est bon. Opération done. Peace. الناس اللي عندها تليفونات في ال Exynos نقدروا نفوتوهم لهم في الحانوت، لازم تجينا الحانوت ولا تبعث لنا مع شركة توصيل. مرحبا بكم l'équipe، تابعوا الفيديو للاخر كيفاش ناكتيفو تليفون. سامحني، هذا وشنو؟ انا شغل مرضون ما عقلتش بالضبط، عطيتوني بالمقلوب. رايح عبد هذا. كيما راكم تشوفوا l'équipe، راهو تنحى ال compte تاع جوجل ومولاه لو كان نوا باش يفوتو في ال serveur راح يسقاملو ما بين 480 حتى 700 mille حسب période تاع ال serveur. وهذه هي l'équipe، الناس اللي حابة تخدم عنا مرحبا بهم. كيما لايك. انا غير كيما ثاني هذا.